صباح الخير عليكم، مش حوالكم ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تفرجوا في الفيديو تاع نهار اليوم ان شاء الله راح نعملوا مع بعضنا كيكه رائعه، تتكل بارده وطعمها روعه روعه روعه. وكما راكم تشوفوا باينه طبقات معموله بالفراوله، تجي هايله. اول حاجه ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله، ولايك لايك لايك. ويلا نشوفوا الطريقه خطوه بخطوه. اول حاجه لهنا نبداو بالفراوله تاعنا. انا لهنا عندي 500 غرام من الفراوله، قصيتها بالطريقه هذه مربعات صغيره، طبعا بعد ما غسلتها مليح. ولا هنا نحطوا لها لهنا ملعقتين من السكر. السكر يكون عادي. ندخل كامل السكر في الفراولة تاعي ونحطها في الثلاجة، ومن بعد ان شاء الله نوليو ليها. نروحو دركا نديرو الكيكه تاعنا. الكيكه انا لهنا عندي كوبايتين من الدقيق، ونشوف انا الكميه اللي تساعدني. من بعد عندي لهنا نص كاس من السكر ونص كاس من الحليب، 3 بيضات ونص فنجان من الزيت، وعندي لهنا فانيليا ورشه ملح، ولهنا بيكين باودر 10 غرام. نبداو ان شاء الله على بركه الله. لهنايا البنات الفرينه انا حطيت كوبايتين بصح ما استخدمتهاش كامل. الفرينه كاينه اللي تشرب وكاينه اللي لا، فخليكم معايا ونشوفوا مع بعضنا القوام اللي لازم يكون تكون فيها هذه الكيكه. نحطوا لهنا البيض تاعنا، البيض اللي يكون على درجه حراره الغرفه، 3 بيضات يكونوا ملاح كبار. ونحطوا لهنا السكر اللي هي نص كاس من السكر، ونزيدوا لهنا رشه الملح، رشه صغيره من الملح، ونخلطوا مليح. مش محتاجه الخلاط الكهربائي، غير بلا فوي كفايه. راح يذوب لي السكر ويجي هايل. ومن بعد لهنا زدت فتحت الفانيليا تاعي، الكيس الفانيليا تاعي. تجي كيكه هايله هشه وخفيفه. هذه هي لهنا بعد ما ضربت مليح هذاك البيض والسكر تاعي والفانيليا ورشه ملح. لهنا راني حطيت الزيت تاعي، وزدت حطيت الحليب عفوا. ومن بعد نوليو نهبطو في الفرينه. اول حاجه انا حطيت لهنا كاس، ومن بعد نولي نحط غير بالعقل. وزدت حطيت له بيكين باودر اللي قلنا 10 غرام من البيكين باودر. ومن بعد لهنا راني غير نحط بشويه ونشوف القوام اللي راني حابته. كما قلت لكم الفرينه كاينه اللي تشرب وكاينه اللي لا، نخدمو غير بالعقل ونحطو غير بشويه ونشوفوا القوام تاعنا. هذه هي لهنا أنا بالملعقه باش نشوف القوام بالضبط. فقط انا اكتفيت بالقدر هذا، ودات لي لهنا كاس ونص من الفارينه. هذا هو القوام اللي راني حابته. كما راكم تشوفوا، شوفوا يا البنات، هذا هو القوام المطلوب. دوكا نروح نجيب البلاطو تاعي اللي انا حطيت له شويه من الزيت وغبرته بالفارينه. نحطو فيه الكيكه تاعنا، والفور تاعنا راني شعلته قبل ما نبدا الخدمه. لازم يكون الفرن تاعنا سخن باش الكيكه تاعنا ما تهبطش، او اي مخبوزات دايما نقولها، او اي كيكات لازم يكون الفور تاعنا سخن من قبل. ولهنا حطيت لهنا الكيكه تاعي كامل في البلاطو. نحاولوا نوزعوها ونعملوها متساويه سهله، ما تاخدش معنا الوقت تماما. هذه هي بعد ما عدلت لهنا الكيكه تاعي. واش ندير؟ نروح نحطها طيب من تحت، ومن بعد كي تزيد ما تحلوش عليها الفور الا ما طيب لكم من تحت، ومن بعد نزيد نطيبوها من فوق. ونشوفوا ان شاء الله واش نديروا. نروحوا نديروا لهنا الطبقه الثانيه. عندي لهنا نص لتر من الحليب، وعندي لهنا
ملعقتين من النشا، وعندي ملعقه كبيره من الزبده، وعندي لهنا الفلون ولا البودينغ تاع الفانيليا. هذه هي فلون فانيليا ولا بودينغ الفانيليا. نروحوا دركا نحطوا الحليب على النار، ونزيدوا نحطوا عليها هذاك الكيس تاع الفلون تاعنا اللي قلنا راهو فانيليا، ونحركوا مليح باش يذوب هذاك معنا كامل. ومن بعد نزيدو نحطوا ملعقتين من النشا، ملعقتين كبار من النشا. انا ذوبتهم في شويه تاع في الماء عادي، ونحطوهم مع الحليب هذاك والفلون تاعنا، ونبقاو نحركوا بالطريقه هذه حتى يتقالنا القوام تماما. ما نبطلوش تحريك، يعني نبقاو نحركوا حتى يتقال القوام تاعنا. هذه هي، شوفوا غير بالعقل ويتقال القوام. كنت تخليوه راهو يتكلكع ويصير فيه كلاكيع، لا مانيش حبتونا هكا. هذا هو القوام المطلوب. دوك نطفي عليه. انا لهنا طفيت عليه ونفرغوه في حاجه لازم يكون بارد. الكريمه تاعنا هذه لازم تكون بارده من بعد كي نخدموا بها. ودركا واش ندير، نحاولوا نبردوها مليح، ونجيبوا فيها قطعه زبده، نذوبوا مليح هذيك القطعه تاع الزبده تاعي، وندخلها مليح تذوب لي مليح. ومن بعد نخليو الكريمه تاعنا هذه تبرد تماما. نروحوا دركا نشوفوا الكيكه تاعنا. الكيكه تاعنا لهنا راهي طابت مباشره. نسقيوها بكاس او كوبايه من الحليب. حليب يكون بارد وهي تكون سخونه، فمباشره تشرب هذيك الحليب كامل يتشرب وتجي طريه تهبل. وما فضلتش انا نسقيها بالشربات، حنا مش حابين سكاكر سكر بزاف مش مليح. هذا هو الحليب احسن ويكون مفيد. لهنا هاد الفراوله تاعي، شوفوا المده اللي خدمت فيها هذا الشيء كامل، راح يطلقت الماء تاعها هذا كامل جات هايله. دوكا واش ندير، نروح نصفي هذاك الماء هذا كامل، نصفيه بالطريقه هذه. واللي عندها صفايه كبيره تفرغ هذاك الفراوله كامل في الصفايه تاعها الكبيره وتخليها يقطر خلاص، يعني يقطر تماما. انا نحتاج الا الماء فقط، هذا اللي من تحت باش نخدموا به كريمه ثالثه او ثانيه عفوا، هي للطبقه الثالثه. نحطوا لهنا هذا الماء اللي استخرجناه من الفراوله، ونحطوا ملعقه من النشا، ونحاولوا نذوبوها قبل ما نحطوها على النار. انا لهنا راني ذوبتها مليح قبل ما نحطها على النار باش ما تعمليش الكلاكيع. ونحطوها نفس الشيء على النار، ونواصلوا في التحريك حتى نتحصلوا على كريمه متماسكه. اللي ما زالت ما دارتش لايك دير لايك. هذه هي لهنا الكريمه تاعي، شوفوا كيفاه جات، خرجت هايله فقط بالنشا. هذا مكانه ما فضلتش نحط فيها السكر، راهي موجود فيها السكر من هذيك الفراوله اللي درناها من قبل. هذه هي الكريمه تاعي اللي خليتها تبرد. كما راكم تشوفون نحاولوا نفتحوها تاني بالطريقه هذه، نخلطوها مليح ومن بعد نوليو نحطوها على الكيكه تاعي. راهو كلش بارد لهنا، الكيكه تاعي راهي بردت، ولهنا الكريمه تاعي راهي بارده تاني. حاولوا نوزعوها على كامل البلاطو اللي عندي. الوصفه هذه ممكن تعملوها اللي عندهم قوالب صغيره او ديمول صغار، فممكن تعملوا الوصفه هذه تخرج لكم تاني هايله، كل واحد ياكل تاعو. لهنا هذه الكريمه تاني اللي درناها بالماء تاع الفراوله هذاك والنشا، هذا مكان نعاودوا نحطوها فوق هذيك الكيكه تاعنا. نزيدو نديروا لهنا هذه الطبقه الثالثه، هذه تجي هايله، تعطيها بنه على بنه للكيكه تاعنا.
جربوها مش راحين تندموا. الفراولة راهي موجودة في الأسواق وأسعار معقولة، فخليونا دايما نستغلوا أي فاكهة تكون في السوق بأسعار معقولة. نديروها كيكات، عصائر، أي حاجة يحبوها أولادنا. ومن بعد في الأخير نروح نحط هاد الفراولة تاعي من فوق، نحاولوا نوزعها على كامل الكيكة تاعي، على كامل البلاطو تاعي. هذا مكان طريقة سهلة وبسيطة وبزاف بزاف بنينة جدا، يعني تستحق التجربة، بالفعل تستحق التجربة هالكيكة. ان شاء الله تجربوها وما تندموش عليها. وهي تتكل باردة الكيكة هذه. هذه هي، راني خلصت لهنا الوصفة تاعي، ان شاء الله تكون عجبتكم. بطريقة سهلة وبسيطة. تحمر الوجه الصراحة، اي ضيف يجي عندكم ولا في ساعة تكونوا خدمتوا احلى كيكة للضيف تاعكم. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو وينال رضاكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، ولايك لايك لايك لايك. كما راكم تشوفوا راهي مش لاصقت لي في البلاطو تاعي وطابت هايله. شوفوا الطبقات راهي باينه، البنه هايله هايله هايله. نتلاقاو ان شاء الله في وصفات تانية، في فيديوهات تانية. تهلاو في بعضكم ومع السلامه.